السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ اليوم بديت معكم فيديو في الطوموبيل، ما دايرة لا ماكله لا جوج. الصيك غدا المحل ان شاء الله باذن الله. غدا حيت كانت هرس ليا واحد الدجاجة على برا. واش الشتا واش من عند الله واش من عند العبد؟ العلم الله. الا هي من عند الله مرحبا بها، الا هي من عند العبد الله يصرف فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. والله حيت انا ملي كاينين اخوتي، كاينين العديان راه قلتها لكم، قلت لكم هذيك البلاصة راه فيها راه خصهم على الفراده. والله كون كانوا الفراده هنا في المغرب تيتيروا بعضياتهم. هذيك البلاصة اللي فيها انا والله اش نقول لك، لا اله الا الله محمد رسول الله. شي ما حامل شي ما باغي شي، هو راه الارزاق بيد الله، وربي تيرزقك من حيث لا تحتسب. الا بغى يرزقك الله راه غيرزقك، باش يرزقك الله راه ما غيرزقك. ايوا مؤخرا ملي حبسنا حنا في رمضان، واش هي قبل رمضان العلم ولا ما نقدرش نقول شي حد، ولكن الا كان شي حد خليته الله، الله يعطيها لي من عند الله، شي هرسه ان شاء الله من عند الله. ولكن الا هي من عند الله مرحبا بها، انا نتقبلها ونتقبلها. ولكن الا كان العبد ما نسمحش ليه جاجه قد ما الا تهرست على برا. كانوا جاو حيدوا الكلمات مؤخرا، الا هي حيدوا الكلمة وقاسوها العلم الله، الا هي قاسها شي حد العلم الله، الا هي كاين شي عدو العلم الله. المهم انا تقبلتها خوتي، واللي تجي مرحبا بها، وانا غنصيبها وما غنظلم حد وما غادي نقول شي حد وما غادي نهضر على حد، وانا غادي نصيب المسائل ديالي. دابا يلا غنمشي نصيب الدجاجة، دابا نوريكم. ماشي دجاجه غندير بالحق، هادي جات على برا، جات على برا تا خوتي باش ما نبقاش حتى حد، جات على برا. عاد غندير الالومنيوم وغندير ليه الطاولة وغتسد، حين الشتا ولات كتدخل ليا في هذيك الواحد البلاصة، ولات كتدخل ليا. دابا نوريكم كلشي الدجاج مهرس والحالة ما نقولش لكم. وحسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ الحق. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ الحق. ونصايب غير l'appareil، صايب جاب الله ما كاينش. عرفتي شنو انا كنصايب في l'appareil وجهدت والرادار جاب الله ما كاينش. داعيه فيا امي واحد الكلمة داعيه معايا، كتقول لي بنيتي انا النهار الخايب تكوني غايبة. حق الله العظيم النهار الخايب تكوني غايبة. دابا انا مجهده والله الا هو الرادار، ها هما ال gendarmes، شتي ها هما ال gendarmes فين كاينين ليا، شتيهم. وانايا مع هذا جهدت بغيت نسميتو وعفرت على الكسيرات. ما عليناش، دي لينا نورا هادشي اللي كاين. انا غنمشي للمحل ان شاء الله وغنوريكم، وغنمشي نفطر عند امي. داكشي اللي قسم الله قلت لامي نفطروا معاكم، ديري لنا الحريره ونفطروا معاكم. غادا بحليوه هي اللي غادا تشهات يسرا، قالت لي ماما ديري لنا حليوه، درتها لها. علاش هاد l'appareil خصها تزير؟ وزيرها من هنايا. تبغي تزير زيرها من هنايا. ما جبتش l'appareil الاخرى، l'appareil الاخرى شي زوينة كتلصقيها في لا غيطيح، كتلصقيها في الدجاج. المهم انا غادا طريق البحر راه خاوية، كتلصقيها في الدجاج زوينة. هادشي اللي كاين. الطورطه فين هي؟ راه هي اللور. صافي هادشي اللي كاين، وغنمشي نمشي لدار. نتوما خوتي ها نتوما، لا شوف كلشي تهرس ليا، كلشي داروا. الا داروا شي حاجة العلم الله. شوفوا كلشي داروا، كلشي هرسوه. ما فهمتش هادشي من برا ماشي لداخل. عندي انا عندي الكاميرات عي من برا. شوفوا شنو داروا انتم. دابا انا عاد غادي جبت المعلم نصايبوا هادشي. جبت المعلم، شوفوا باقا الروينه في دار لي هاد العجب ضروري. شتيها عندنا ما نديرو، عندنا ما نديرو خوتي، ما عندنا ما نديرو. ها انتم لان هادشي لا اله الا الله محمد رسول الله. ما شوفوا انتم كلشي كرفصوه ليا. دخلت الشتا واخا حنا راه جامعين كلشي، ودابا انا خصني غير نقاد المسائل على برا عاد نقي هذا. ها انتم الدجاج كله كيطيح. شوف شوف كلشي ضربوا الدجاج. شتي كلشي هادشي كلشي دار. شتي كلشي كلشي هادشي هانتوما شوف. ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل، انا نشارك معكم كلشي، ونشارك حتى الناس اللي عرف شي حاجة يهضر اللي عرف شي حاجة يهضر، ولكن ماشي مشكل. شوفوا خوتي، ما تجيش في الصحة وما تجيش في، انا كنطلبها من الله ما تجيش فيا وفي وليداتي وفي راجلي وفي عائلتي، وتجي فاش ما بغات. هادشي كلشي كيتعوض، هادشي كلشي كيتصلح، لان هاد المشاكل صعيبة بزاف. ومازال مازال نقول لكم هاد كاين الناس كتجي هنا كتبغي اش كتبغي دير، كتبغي تهرف عليك، كتبغي تخلصيها، تبغي دير، واخا ما عندهم حتى علاقة، كيبغي بحال اللي كيهرفوا، بحال شكل كيهرفوا صافي. المهم انا ما غنعممش، ما نقولش شكون، وانا كيجيبوا يهرفوا. انا ملي كنوقف صحيحه ما كنبغيش انا اللي يهرف عليا، وما كنبغيش اللي يدخل ليا في هذا، وما كنبغيش نتحقر، واللي حقرني كنعطيه، واللي حقرني ما كنسمحش ليه، واخا مرا قوية، ولكن الحمد لله. شوفوا خوتي، الانسان ملي كيكون قوي كينطق، الانسان ملي كيكون قوي وتيكون كيبغي المعقول ما تيبغيوش. ولكن كون كنت حريميه وتحرميات يحماقوا عليا. انا عندي نيشان سمعتي هنا باينة، راه ما خوتي ما كاين لا خواض لا حتى شي حاجة عندي. كنصور نهيري وكنمشي بحالي، كنجي الصباح تنبدا مسائل ديالي، وفي العشية كنمشي بحالي، كنعس مرتاحة الحمد لله، ما تنخلوض ما تندير حتى حاجة. داكشي اللي قسم الله كنديه، ولا ما قسمش الله راه انا غادا معاه، والحمد لله الحمد لله. انا دابا غنمشي نقي داكشي وانا وريتكم الخدمة. خوتي يلا وصلت مريضه، طارني راسي نكذبش عليكم بالدجاج، كنت كنقي بالدجاج وخلي العين. يلا وصلت مريضه صراحة. تقال ملي شفت داك المنظر وداك الدجاج ملي تهرس صافي بحال اللي تبرزات، ما عجبنيش الحال صراحة، تقال ما عجبنيش الحال. ويلا حطني الكار، يلا حطتني الطوموبيل. جيت دابا يلا وصلت من عند الوالدة، فطرت معاها، جيت لقيتهم بعدا جامع ليا المعينات وجامع ليا مصطفى كلشي مسكين. شكرا مصطفى الله يرضي عليك، شكرا شكرا شكرا. شفت لي la glace تعامل معايا زوين، جبت لي la glace كيحمق على la glace، كيحمق على la glace. لا جبتي لي لا شي حاجة معاك كيفرح صراحة، تقول اي حاجة بسيطة كيفرح بها. وانا جيت راسي بغا يتقسم عليا، جيت راسي ضربني البرد مع تمشينا ديت يسرى وتمشينا دينا الكليب، خلينا يتمشى كيلعب مسكين، وجيت انا ونوره. هادشي اللي كاين خوتي، وشاركت معكم النهار ديالي، وكان تنطلب حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيهم الحق. والانسان ما يشوفوا، واخا مثلا انا ما عمرني اديت شي حد، ما عمرني انتقمت من شي حد. ملي كيكون الانسان كيجي تيدير فيا الشر كندافع ديك الساعة، ولكن ما كنتقمش. الناس كاينين حقودين، الناس حقودين بزاف، كينتقموا عيب الفن. شوف دابا شير بحجره من البعيد، شير بحجره ما جاتش، ولكن بقى تنقولها ونعاودها، العلم لله. ما نقدرش ما نقدرش نقول فلان، ما نقدرش نقول فلانه، ما نقدرش نقول هذا. اللي دار شي حاجة الله يخلصو، والله تيخلص كل واحد، والله يخلصهم على قد افعالهم. انا المهم انا عوضني الله فيها، ونتمنى نتمنى تكون من لقات عليا حاجة ولقات عليا، ولكن ماشي مشكل ماشي مشكل. عرفتي فاش كنت كنقي راه الدجاج كاع دخل ليا في عيني، وخليت ديك الروينه راه ما جمعتهاش خوتي. تندير انا والبنت ان شاء الله نتلاقى انا وياها، وغادي نجمعوا داكشي كامل وغادي نقي. وشريت الفورنويات راه باقي ما وجدتو ما درتهمش معاكم، ولكن زوينين كيتفصلوا كاملين، يتنقاو من الاحسن، من الاحسن يتنقى، ما كيبقاش داك الوسخ بحال اللي كان عندي القديم، تيبقى داك الوسخ معلك معلك. هادو لا، الوسخ اللي كان كيطيح الارض، الوسخ اللي كان كيطيح الارض ما تيبقاوش. ومازال غنوريهم ليكم. لا زعما الناس اللي عندهم الريستورات والناس اللي عندهم سميتو يقدروا يقدروا يشوفوهم يعجبوهم. بحال دابا انا شفتهم عند شي واحد عجبوني، ولكن ملي مشيت للعكاري عند السيد اللي كنتقدى من عنده ال matériel ديال ال resto، لقيتهم عنده عجبوني خديتهم، ونتمنى نتمنى يكونوا مزيانين حتى في الخدمة، يكونوا يسربيو. انا غنخدم غير واحد تنشوفو كي داير، ما كانش غنرجعهم ليه. هذا خصني نخدم واحد نشوف كيفاش الغاز ديالهم كيفاش داير. واحد انا عندي خديت جوج ديال 6 الفورنويات، اذا 12 فورنو ديال كبار. المهم انا ملي غنخدمهم وشتهم صلحوا ليا مزيان راه غنكمل بالاخر، ما خدموش ليا ما غنحلش الاخر رجعوا لي. هادشي اللي كاين، ربما يكون يسمعني. المهم انا راه اللي كاين كنقولو، هادشي اللي كاين خوتي. وقبلوا عليا وسمحوا ليا ما درت معكم. المهم بدلتكم، غيرت شوية على الكوزينة، ونتمنى نتمنى الى سال رمضان ما نحبش من اليوتيوب ان شاء الله، ونبقى معكم مرة مرة نبان، مرة مرة كندير فيديوهات. هادشي اللي كاين، ونتمنى نتمنى تقبلوا عليا، وشكرا بارك الله فيكم. ودعوا معايا الله يبعد منا، الله يبعد منا ولاد الحرام، الله يبعد منا ولاد الحرام يا ربي. دعوا معايا، انا ما غندعي حتى واحد وما غنعمم حتى واحد، وما غندعي، دعيتهم لله، هذا اللي سبب دعيته الله. هادشي اللي كاين خليته الله هو اللي يتصرف فيه، هو اللي ياخذ فيه الحق، وحسبي الله ونعم الوكيل. ولكن انا غنكمل في العكس ديالي مع هادوك الناس، غنكمل مع هادوك الناس اللي كيجيو تيجي تيدي واحد المبلغ في الشهر، شهريا كيدي المبلغ، ما تيخدمش، ما تيدمر فيه، ما تيتومر فيه. حنا كنضربوا تماره، انا بعدا كنضرب تماره الصراحة. تقال غادا جاية عيت ماره راه قهراتني، غادا جاية الرباط، وانا غنكمل على الضد ديالي مع هاد السيد. ما يبقاش يجي يوقف عليا ويدي الفلوس هباء منثورا، ما كيخدمش فيها صراحة، تقال ما تيخدمش فيها. انا كيعجبني اللي كيخدم وكيدير رزقو، صافي هادشي اللي كاين. و bye bye عليكم، bye bye، بسلامه.